अमीर सुन्नत की जनाब में करते हैं। तो आइए कुछ तासुरात की तरफ भी चलते हैं। माशाअल्लाह। अला अमीर अहल सुन्नत वल जमाअह الشيخ إلياس العطار القادري. لقد ورث الشيخ إلياس تبعة ثقيلة ورسالة جليلة، وقام بجهود الدعوة في أصقاع الأرض تنادي بوجوب العودة إلى منهج الحق والإسلام الذي به صلاحنا في الدنيا والآخرة، وبه هدايتنا وسعادتنا. لقد حمل على عاتقه الرسالة وتبليغ الأمانة بجهود واضحة عظيمة لإعادة الأمة إلى الكتاب والسنة وتحكيم شريعة الله وجعلها منهج حياة. إن الإمام الشيخ إلياس زاده الله رفعة وبث الدعوة في أنحاء العالم في كل بلد لينبه الناس ويوقظهم من غفلاتهم ورقادهم هنا وهناك، أفرادا وجماعات يريدون وجه الله. يا شيخ إلياس، اليوم يومك، أنت أمير أهل السنة والجماعة وكل الأمة معك، لا يضركم من خالفكم، أنتم المنصورون وإن باعدت بيننا الأقطار والأمصار. هذا نداء من دمشق، التفوا حول إمامكم وانصروه واتبعوه بإحسان. أعمالكم أشرف الأعمال عند الله تعالى، والاستقامة على أصولها من الثوابت الأصيلة، منهج واجب الاتباع لا يجوز مخالفته. ها هو الشيخ إلياس يقودكم نحو الحق، فكونوا معه وأيدوه وانصروه واحملوا الراية معه بقوة. وفقكم الله وبارك بكم. يا شيخ إلياس، سر على بركة الله، وأهل الشام معك. عبد العزيز الخطيب الحسني القادري الجيلاني، إمام القادرية في البلاد الشامية.